السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دبل الفا فيديو جديد على لاشين كوميرسيال نوليدج. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي ندخلوا للموديل ديال المارشاندايزين، غادي نتكلموا على لو مارشانديزاج سي زوبجيكتيف. بطبيعة الحال غادي يكون اول درس في هذا الموديل هذا. بطبيعة الحال اليوم غادي نطرقوا لو مارشانديزاج، غادي نعرفوا بعدا من ناحية، غادي ندوزو لا ديفينيسيون ديالو اون جينيرال، غادي نشوفوا سي زوبجيكتيف لي زوبجيكتيف ديال لو مارشانديزاج بشكل عام، شنو هما الاهداف ديالو لي زوبجيكتيف ديالو. بون غادي نشوفوا لا كرياسيون دو بوين دو فونت. مثلا بغينا نكري واحد بوين دو فونت، غادي نشوفوا لي زيتاب بور كريي هاد لا بوين دو فونت هادي. ابري غادي نشوفوا لو شيفر دافير بريفيزيونيل، كومون كالكولي ان شيفر دافير بريفيزيونيل، شنو هي لا فورميل ديالو، شنو كاين في هاد لا فورميل، يعني دي زيتاب اللي كيتمحور عليهم هاد لو شيفر دافير بريفيزيونيل. يعني باش نكالكوليو خصنا نلقاو بعض المعطيات، كيفاش نلقاو داك المعطيات اللي غادي نطرقوا لهم من بعد. اي بوي الكونكلوزيون ديالنا اللي غادي نعاودو فيه كلشي من ازيرو باش نعرفو مزيان ونكونوا شادين الدرس. بون على بركة الله، اول حاجه عندنا لو مارشانديزاج اي سي زوبجيكتيف. كما غتشوفوا في الموديل هو المارشانديزين، والمارشانديزين هي واحد الكلمه بالانجليزيه. بون فرونسي سي المارشانديزين سي لو مارشانديزاج، كنترجم لو مارشانديزاج. اولا غادي نعرفوا شنو هي هاد لو مارشانديزاج هادي، غادي نقراو لا ديفينيسيون ديالنا ايتاب باغ ايتاب ونشرحوهم بطبيعه الحال وحده بوحده. كيقولوا لنا لو مارشانديزاج اي لا ميس اون فالور دي برودوي سير لو ليو دو فونت. قبل ما نعرفوا هاد لا ميس اون فالور دي برودوي سير لي ليو دو فونت، نعرفوا بعدا لو مارشانديزين. لو مارشانديزين اون جينيرال، لو مارشانديزاج اون جينيرال كنعنيو به اننا لوجيكمون كتسمع مارشانديزين لي مارشانديزين مع دي مارشي، شي حاجه كتعلق بالتسويق او الترويج. يعني غادي نسوق لواحد البرودوي، غنسوق لواحد المنتوج، داكشي كامل لاش بور ساتيسفير لي كليون ولا لا كليونتيل. يعني لو مارشانديزاج هو التسويق، كنروج كنسوق لواحد الحاجه، ولكن ماشي غير التسويق. المارشانديز كيتعدى عنده بزاف د المفاهيم، والمفهوم الاول اللي عطاونا هنايا سي لا ميس اون فالور دي برودوي سور لو ليو دو فونت. لا ميس اون فالور يعني كنطوروا داك البرودوي ديالنا في المكان اللي غادي نبيعوه فيه، في لا بلاص دي فونت، في لو ليو دو فونت. هادي الاولى واضحه. يعني لا ميس اون فالور يعني كنحاولوا نطوروا داك المنتج ديالنا، داك البرودوي ديالنا في المكان اللي غنبيعوه فيه. لا دوزيام ايتاب سولون كيبنر. كيبنر واحد السيد معروف في المارشانديزين، غادي تقراو عليه بطبيعه الحال في لي كور ديالكم. سولون كيبنر، هاد كيبنر كيقول لنا بان المارشانديزين راه هي لو بون برودوي à la bonne place au bon moment dans les bonnes quantités et au bon prix. هاد كيبنر قال لنا بان المارشانديزاج هي لو بون برودوي، لا كاليتي هو البرودوي اللي مزيان، الجوده ديالو طالعه، على بون بلاص في المكان المناسب، او بون مومون في الوقت المناسب، دون لي بون كونتيتي او بون بري، بلي كونتيتي يكونوا مزيانين، او البري الثمن يكون مناسب لجميع الكليونتي، لجميع الفئات ديال الكليون الكونسوماتور. هذا قال لنا هاد السي كيبنر ان بان المارشانديزين راه كتعني واحد البرودوي مزيان، جوده مزيانه، في واحد الوقت مناسب، في واحد البلاصه المناسبه، الواحد اللي كيستهدف الكليان كاملين بواحد الثمن مناسب مزيان. شوفوا شنو قالوا لنا ثاني، قالوا لنا المارشانديزين راه هي لونسومبل دي ميثود اي دي تكنيك. بطبيعة الحال يعني باش داك لو كونسوماتور غادي يتساتيسفا ويترضى، راه غادي كنتبعوا دي تكنيك ودي ميثود. هادوك لي ميثود بور ساتيسفير ان كليون، وقبل ساتيسفير ان كليون بور فوندي دي برودوي. باش نفونديو هاد لي برودوي خصنا نديرو لهم لا ميسون فالور، نطوروهم، نحصلوا على لي برودوي مزيانين. يعني المارشانديزاج هي مجموعة من لي ميثود ولا لي تكنيك ابار، وهي ثاني كتعمل على تطوير المنتوجات، لا ميسون فالور دي برودوي. وعلى حساب السي كيبنر راه هي لو بون برودوي لا بون بلاص او بون مومون. حد الان مزيان، يعني كنطوروا داك ولا كنسوقوا داك المنتوج على حساب هاد لي زيتاب. عطاونا واحد التعاريف اخرين، سي لوبتيميزاسيون دو لاسورتيمون. غادي تجينا هاد لوبتيميزاسيون دو لاسورتيمون صعيبه. شنو هي لاسورتيمون بعدا؟ قبل ما لاسورتيمون يعني مجموعة، يعني مجموعة من البرودوي، مجموعة من لونسومبل دي زارتيكل اللي كيتحطوا في واحد البوان دو فونت. يعني مثلا غادي تدخل بوان دو فونت جو سي با مارجان، وغادي تلقى واحد المجموعة ديال لي زارتيكل، واحد المنتوج واحد. هادوك المجموعة ديال زارتيكل
راهما كنسميوهم لاسورتيمون. لاسورتيمون اون جينيرال في لو تيرم فرونسي ولا في المارشانديزين غادي تقراوها كوم جو بونس لونسومبل دي زارتيكل بروبوزي باغ ان بوين دو فونت، يعني مجموعه من لي زارتيكل اللي كتعطيهم لك واحد البوين دو فونت كتحطهم. هذيك لاسورتيمون كتكونسيستي على ان داك لي زارتيكل يكونوا داك لي برودوي يكونوا على شكل جروب، يعني كتلقى نفس البرودوي ولكن دي مارك، نفس لي مارك ولكن دي برودوي مبدلين. حنا فهمنا لاسورتيمون، ولكن لوبتيميزاسيون دو لاسورتيمون يعني نحسنو هذيك لاسورتيمون، نحسنو داك لي برودوي اللي غادي تحطوا لنا في البوين دو فونت. المارشانديز كما كتشوفوا ايتاب باغ ايتاب، يعني من بعد ما طورنا المنتج في لا ميسون فالور سيكيبنا لقينا راه هو احسن برودوي في الوقت المناسب، هما مجموعه ديال لي ميثود باش غادي نبيعو ونشريو. لوبتيميزاسيون دو لاسورتيمون نحسنو داك لي برودوي، داك لي جروب ديال لي برودوي اللي عندنا اللي محطوطين في واحد البوين دو فونت باش نبيعوهم. لوبتيميزاسيون دو لا لوكاسيون يعني كنحسنو كنطورو حتى هي كنميزو داك ليسباس، داك ليسباس فين كان داك البوين دو فونت فين غادي نبيعو داك سيغتان برودوي، داك لي جروب ديال لي زارتيكل اللي قلنا في لاسورتيمون خصنا نحسنو لهم ليسباس. داك لا لوكاسيون هي ليسباس المساحه. لوبتيميزاسيون يعني كنحسنو كنجددو المساحه، كنردوها مساحه افضل واسعه وكتعطي العين بطبيعه الحال. راه فاش كتجي برودوي كتلقاه في واحد لا لينيير اللي هي الفوق، واحد ليطاج الفوق اللي كياتيريك في نيشان لعينك، راه محطوط بالثمن باش يوقف تما في داك اللينيير اللي تاتيري داك الكليون. وكذلك الحال بالنسبه لبرودوي اخرين. ابري عندنا لاميناجمون دي بوين دو فونت اي دو لا سيركيلاسيون. من بعد ما شفنا بانها كتوبتيميزي كتحسن داك لو جروب لونسومبل ديال لي برودوي وداك ليسباس المساحه ليسباس بار برودوي اللي قلنا، دابا كيقولوا لنا لاميناجمون دي بوين دو فونت. يعني لاميناجمون يعني كان بلاني وكان لا بلانيفيكاسيون، جو بونس لا بلانيفيكاسيون دي بوين دو فونت، يعني كان بلانيو لداك البوين دو فونت بانها كيفاش غتكون وهي اللي غادي نطرقوا لها من بعد لي زوبجيكتيف. داك البوين دو فونت ماشي غير اجي وفتح، يعني راه عندها واحد لي زيتاب ديالها غادي نتطرقوا لهم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. و لا بلانيفيكاسيون كما قلنا دي بوين دو فونت اي دو لا سيركيلاسيون، نحاولوا نتداولوا هذاك البوين دو فونت، نحاولوا نشهروها ونعملوا على التداول ديالها باش تخدم. هذا هو التعريف ديال لو مارشانديزات كما كتشوفوا. فهو عندكم كما عطيتكم انايا هو كيبدا ايطاب باغ ايطاب، يعني من تطوير المنتج حتى المساحه والبوين دو فونت ولي جروب ديال الجروب ديال لاسورتيمون ديال لي زارتيكل، وعلى حسب السيكيبنا كيما شفنا كيما عندنا لو بون برودوي. نتمنى تكونوا فهمتوا التعريف ديال لو مارشانديزاج اون جينيرال اي سبيسيفيكمون. ندوزو دابا نشوفوا لي زوبجيكتيف، غادي نتعرفوا على لي زوبجيكتيف ديال لو مارشانديزين او بيان لو مارشانديزاج. شنو كيقولوا لنا في هاد لي زوبجيكتيف؟ الهدف لو بوت دو مارشانديزين اي دو ساتيسفير انترفونون دون لا فونت، يعني داك الهدف ديال لو مارشانديزين هو ارضاء في البيع. ثلاثه ديال الناس معنيين في هاد الارضاء هذا، ثلاثه اللي خصنا نساتيسفيهم، وواحد كيساتيسفي واحد طبيعه الحال غير الكونسوماتور. عندك بريميرمون لو ديستريبيوتور، لو فورنيسور اي لو كونسوماتور. لو ديستريبيوتور اللي كنا قرينا في لا ديستريبيسيون اللي كيوزع، لو فورنيسور اللي كيفورني بطبيعه الحال بلي برودوي، اي لو كونسوماتور اللي هو هنا لي سيغتان كليون اللي كونسومي. بون بور لو كونسوماتور شنو هما لي زوبجيكتيف بور لو كونسوماتور؟ الهدف لارج شوا دو برودوي بريزونتي، لارج حاجه كبيره، شوا اختيار دو برودوي بريزونتي، عنده الاختيار في لي برودوي اللي بغا. بطبيعه الحال حنا كنهضروا نعيس على انه راه في بوان دو فونت ليبر سيرفيس يختار راسو، يعني ناس من بين لي زوبجيكتيف عنده لارج شوا، عنده لارج شوا دو برودوي بريزونتي، عنده الحق في اختيار ديال لي برودوي بريزونتي بطبيعه الحال اختار كيما بغا. هادي كتعتبر من بين لي زوبجيكتيف. دوزيامون بينيفيسي دانفورماسيون بور لي غيدي دون سون شوا. بطبيعه الحال انا ككونسوماتور جاي باغي انني اختاريت واحد البرودوي، خصني نعرف نوصل له، وهما كيعطيونا دي زانفورماسيون واحد المعلومات باش نوصلوا لداك
كنغيديو راسنا باش نوصلوا لداك لو شوا اللي اختارينا داك البرودوي. يعني كتلقاو مثلا دي بانو الفوق غير كيبينوا لك ماشي باش يدوك، باش خصهم يدوزوك من لي لينيير ولي زيتاب ولي كورون. خصهم مثلا انت راه باغي تشري واحد البرودوي مثلا شامبوان، ولا مثلا نفرض دخلتي واحد بوان دو فونت مارجن بغيتي تمشي تشري الخبز، باش دوز تشري الخبز راك غادي دوز على لي تيليفزيون، غدوز على لاغريكولتور، غدوز على بزاف د الحوايج باش كنحتاجو باش كنبنيو، غتحتاج كيما قلت لكم لا تيليفزيون، لي سال دو، غدوز على كلشي عاد غادي توصل اللي باغي تشري مثلا الخبز كيما قلنا كمثال. وهذاك ما كيتسمى باش كتخلي الكليان بانه يشري ولا ودي زوبجيكتيف صغارين، واخا يدخل على حاجه يشري حاجه اخرى. هادو طبيعه الحال الناس اللي كيدخل مهز مع لا ورقه لا والو، ما دايرش في راسو شنو عنده، غير واحد الحاجه غيمشي يشريها وكتبان له حوايج اخرين. هادي بوغ لو كونسوماتور. بوغ لو برودكتور عندنا لو ديفلوبمون دو لا فونت اي دي سي برودوي. لو ديفلوبمون يعني كنطورو لو ديفلوبمون دو لا فونت اي دو سي برودوي، كنطورو داك لي برودوي ديالنا، المنتجات ديالنا والمبيعات بطبيعه الحال. لو برودكتور هو اللي كيبرودوي لينا داك الاخر داك لي برودوي، هو بطبيعه الحال نفرض بوان دو فونت ولا شي حاجه، وهو اللي كيطور لنا، كيحاول يطور المبيعات ديالو ولي برودوي ديالو، المنتجات ديالو. دوزيامون عندنا بينيفيسي دون بلاسمون اتراكتيف دون لي لينيير. هي قلت لكم داك لي لينيير انه باش تلقى واحد البرودوي مثلا اللي كيسوا ما جو سي با، ما يمكنش ماشي ضروري تكون الثمن ديالو عالي، ولكن واحد البرودوي تلقاه اتيغاك نيشان مشى من عينك نيشان داك لي زيطاج، داك لي زيطاجير الاوليين راه محطوط بالثمن. يعني باش يتحط في داك البينيفيسي هي بينيفيسي دون بلاسمون، داك البلاسمون اتراكتيف اللي كي اتيريك نتا ككليون، راه خصو يخلص عليه لو ديستريبيوتور ولا المهم اللي مول البرودوي اون جينيرال. يعني لو برودكتور راه كيستافد من داك الاماكن اللي هي اتراكتيف كاتاتيري. بون بور لو ديستريبيوتور عندنا لا بريزونطاسيون دي برودوي رونطابل et la fidélisation de sa clientèle par l'offre de produits. يعني راه هذاك لو ديستريبيوتور مش كيستافد من لا بريزونطاسيون دي برودوي رونطابل، كيبريزونطي لنا داك لي برودوي بشكل رونطابل، يعني بواحد الشكل اللي هما مرتب واضحين. يعني راه باش راه مثلا في كارفور لا مارجان ولا راه حتى داك الستيلوات راه كيتحسب ما بين ستيلو بالسنتيمتر بالمليمتر كيتحسبوا. العلبه اللي كتهز داك الباك اللي غتهز مثلا 10 سيلوات محسوبه شحال فيها السنتيم وشحال تبقى بيناتها، كلشي محسوب. وهنا اللي كتمثلنا لا بريزونطاسيون دي برودوي رونطابل، كنبريزونطيهم بواحد الشكل رونطابل. Et après, pour le distributeur, la fidélisation de sa clientèle par l'offre des produits. يعني كي فيديليزي كيرضيني انا ككليون، باش غيرضيني بداك لوفر بداك العرض ديال لي برودوي، مثلا العروض جو سي با، العرض اللي غادي يدير كل على حسب المناسبات، على حسب لي فيت، كل واحد كيدير عروض كيما اللي غتربحو بطبيعه الحال. من بعد ما شفنا دابا لي زوبجيكتيف وشفنا بان مارشانديزين التعريف ديالو بطبيعه الحال، وعرفنا شنو هما لي زوبجيكتيف ولو بيت ديال لي مارشانديزين وبيان لو مارشانديزاج، غادي نتعرفوا على لامبلونطاسيون دو بوين دو فونت. لنفرض مثلا انني ديجا خدمت كوميرسيال واحد 4 سنين ولا 5 سنين والحمد لله سهل لي الله، وعندي واحد القدر من المال، وبغيت نفتح واحد البوين دو فونت. ماشي غير غادي نجي نفتحها، علاش كيجي الدور ديال لامبلونطاسيون دي بوين فونت. كيفاش غادي نفتح هاد لي بوين فونت هادي؟ عندنا دي زيتاب. لا بروميير ايتاب عندنا شوا دو لا لوكاليزاسيون، البلاصه فين غادي نفتح هاد البوين فونت هادي. بطبيعه الحال باش غادي نجي ونفتح داك البوين فونت غنختار البلاصه، المكان، ماشي شي حاجه. باش نختار المكان عندي واحد لي كريتير اللي غادي نتبعهم. برومييرمون كيقولوا لنا بتي ا عندنا لي بيان ديستريبيي، وهذه كما كتشوفوا اسونسيال راه مسطرين، يعني حاجه مهمه، اول حاجه واللي هي مهمه. لي بيان ديستريبيي يعني اللي غادي يوزعوا لي داك البرودوي بشكل مزيان اللي غادي نربح منه. فكمثال عندنا ان بيجوتي ne pourra pas être implanté dans un quartier défavorisé. مثال صريح، يعني ما يمكنليش انا كعندي مثلا واحد البيجوتي كيبيع الذهب
غورميت بمليون ولا سلسله بجوج المليون ولا جو سي با، ماشي غادي يمشي يطلع الجبل ولا في شي باديه ويحط واحد البلاصه ويجلس يبيع الذهب. شكون غيشري من عنده؟ ما غاديش يربح. فهنايا كيجي الدور ديال لي بيان ديستريبيي. خصني نعرف واحد المكان اللي غادي نديستريبيي داك البرودوي ديالي ونبيعو ون اوغمونتي الشيفر دافير. هادي واضحه. عندنا بي لا سيتوياسيون جيوغرافيك. لا سيتوياسيون جيوغرافيك كتعتمد على لي سونتر كوميرسيال اي لي ديناميك، يعني البلاصه جغرافيا. جغرافيا خصنا نختاروا واحد البلاصه اللي سونتر، مثلا سونتر كوميرسيال ديالهم اللي محركه، اللي كيوصلوا لها لي ترونسبور، يوصلوا لها البيس، لو طاكسي، بتي طاكسي، غران بتي طاكسي كيوصلوا اي بلاصه، غران طاكسي، يعني اللي يوصلوا لها لا كليونتيل بشتى الوسائل الطرقيه، ويكونوا مثلا اللي غير يكونوا احياء كبارين. كيقولوا لنا هنا لي موان ترونسبور يكونوا يعني كاين موان ترونسبور باركينغ، يكون الباركينغ ولكن ما يكونوش لي باركينغ بزاف باش ما يتسببش لومبوتياج وما يوصلونيش الكليون، ما يتقلقوش ثاني ويمشيو. يعني يكون عندي باركينغ ديالي ولكن بواحد الطريقه اللي ما نعملش لومبوتياج، ما نعملش طوموبيلات بزاف الترافيك، يعني ما يبقاوش نعم لي فواتور بزاف وتا كيتبلوكا الدنيا. هذا هو لومبوتياج. ابخي عندنا لا كونكورونس. لا كونكورونس كلشي كيعرف لا كونكورونس اللي هي لا كونكورونس الاعداء. زعما انا كرييت بوان دو فونت واحد اخر كريا بوان دو فونت حدايا، هذا كونكورونس ديالي. نشرحوها. عندنا كيفاش كتجي بطبيعه الحال ايتود دو كارتيي بور ان كوميرس دو بروكسيميتي او دو ريجيون بور ان سونتر كوميرسيال. ايتود كومبليت دوا اتر رياليزي. يعني ايتود كارتيي بور ان كوميرس يعني راه انا مثلا غادي نكري في هاد البلاصه هادي، خصني نضرب الحساب لان واحد عام ولا عامين واش غادي يطلع لي شي كونكورونس من شي جهه اخرى. ماشي بالضروره ما يكونش كونكورونس، يعني راه ما عمرو ما غدا ولا بعدو غادي يكون واحد كونكورونس. خصني نقرا داك الكارتيي بور ان كوميرس بروكسيميتي، نقرا على حسب الريجيون ولا على حسب البلاصه داك السونتر كوميرسيال واش غادي غدا ولا بعدو غيخرج لي شي واحد ولا ما غادي يكون حتى واحد لواحد المده تنطلع شي فخدا فيغ وندير بلاصتي. ابخي عندنا لا كليونتيل. خصني نعرف الكليون ديالي شكون غادي يجي عندي. مثلا انا راني درت هنايا البوان دو ديالي، راني ضمنت حدايا بعدا واحد لي سباس، واحد النسمه ديال الناس، وخصني نضمن من بعد داك البلاصه. يعني من داك لا زون اللي خديت، داك لا زون شالونديز، كاين دي كليون اللي غيجيوني من لي زون اخرين واليوم اللي غنقراو عليهم من بعد لانفازيون. لا كليونتي ديالي خصني نراعي لاج، خصني نراعي العمر ديالهم، لو نومبر دو بيرسون بار فويي، الناس تحت سقف واحد اللي قرينا عليها في لي ميناج، سي بوزوان، الطلبات ديالهم، الرغبات ديالهم، شنو كيحتاجوا هاد الناس، شنو كيتطلبوا، شنو كيبغيو. طبيعة الحال سي هابيتود داشا، لو مود في، يعني شنو كيشري وشنو فين كيمشي. ونورمالمون هاد الناس هادو كيحتاجوا الحليب بزاف، خصني نوجد لهم الحليب يكون في واحد السيرفاس اللي اتيري بها الناس. مثلا هادو كي دايرين شي جمعيات الخياطه قدامي، غادي ناتيري ندير الخياطه وندير داكشي ديال التكستيل، وهي غادا بحال هكا كان اتيري الناس. ونعرف مثلا هادو عندي واحد هنيت واحد لافاك وحدها كاينين الطلبه، يعني لاج ديالهم غادي يكون 20 21 22 23. خصني ناتيريهم شي حاجه اللي كاتاتيري هاد سيغتان اج. هادي هي لا كليونتيل ديالي، كندرس الكليونتيل. واخيرا عندنا لو كو دو لانفستيسمون، يعني الثمن باش غادي يتقام عليا داكشي كامل. خاصني نضرب له الحساب بطبيعه الحال هو حتى هو. لا كومباريزون اونتر دي سيت او ليو، لو شوا دو ميور بوزيسيونمون بور لي بوين دو فونت. يعني غادي نقارن ما بين المكان ولي سيت. بطبيعه الحال باش غادي نكري هاد بوين دو فونت راه غادي يطلب لي واحد الموقع، غادي يطلب لي واحد البلاصه فين غادي نعملو، غادي يطلب لي ناس، غادي يطلب لي بزاف د الحوايج، البوزيسيونمون ديالو. وهداك الشيء كامل خصني نحسبو ونضربو الحساب، هو اللي كيتسمى لو كو دو لانفستيسمون، يعني الثمن باش غادي نعمل داك البوين دو فونت ديالي، داك المشروع ديالي. من بعد ما شفنا اول كريتير اللي هو لو شوا دو لا لوكاليزاسيون، غادي نشوفو بي واللي هي ليتود دو لا زون شالونديز. هاد لا زون شالونديز هادي مهمه بزاف وغادي تتبع، وغادي تبقى معانا حتى الاخر ديال الموديل ديال المارشانديزين. لا زون شالونديز يعني هاد لا زون شالونديز لوجيكمون ملي كنقراو لا زون شالونديز غتقراوها في لو كور ديالكم، غتلقاو غتحسسكم بان داك لا زون شالونديز اللي هي داك المنطقه
اولا داك ليسباس اللي كيكون عليه هداك التأثير، يعني داك لا زون اللي غادي نحط فيها البوان دو فون ديالي. وهاد لا زون شالونديز يمكن لها تقسم لدو كور باش يوصلوني للكليون ديالي. واضحه. كيقولوا لنا بوغ établissement de la carte de la zone. غادي نعرفوا بعدا الخريطه ديال هاد لا زون هادي، هاد ليسباس ديال هاد لا زون فين غتجي، كيفاش غتجي، كيفاش يوصلوا لها الناس وهي غادا. Bon, la zone de chalandise est l'aire d'attraction commerciale de points vente, de points de vente, d'où provient la clientèle potentielle. يعني هذيك لا زون هي ديك ليسباس اللي ليسباس دي فين غنحط البوان دو فون ديالي. ليسباس فين غنحط البوان دو فون ديالي اللي غادي يوصلوني بها داك الكليونتيل بوتونسيال، الكليونتيل اللي انا ضامنهم. وباش غيوصلوا هاد الكليونتيل كاين دو كورب. هاد لي كورب هادو كاين لو طون et la distance. Pour le premier courbe عندنا لو كورب ايزوكرون. هاد لو كورب ايزوكرون هو لو طون، يعني باش غيوصلني مثلا انا باش غنمشي باش غادي نمشي مثلا بوان دو فونت من داري لبوان دو فونت وانا في هاد لا زون شالونديز كيطلب لي مثلا 5 دقائق 10 مينوت 20 مينوت. بوغ لو كورب غوليون يعني لا ديستونس باش نوصل انا لهاد البلاصه، وغادي نشوف لي ديستونس. مثلا راه 5 دقائق ماشي هي 5 كيلومتر، الا كانت 5 كيلومتر خصني غنجي مثلا في لو بيس، ولو بيس هو موين ترونسبور. وهنا كنرجعوا للكريتير اللي قرينا في يعني هادشي مترابط مع بيناتهم. يعني هاد لا زون شالونديز راني ضامن فيها الناس، ولكن شحال غتوصل المساحه ديال هاد لا زون شالونديز. غادي نقراوها بلي زوكرون. يعني غادي واش هاد الناس هادو غادي يوصلوني 5 دقائق 10 دقائق باش يوصلوا من دارهم ليا، يعني واش جيت في واحد النقطه اللي كتجمع كلشي في واحد الوقت محدد، ولا لو كوربوليون لا ديستونس. يعني واش هذاك السيد باش يوصل لي خصو 5 10 كيلومتر، خصني نضرب الحساب الموين ترونسبور. يقدر ما يكونش عنده طوموبيل، هذاك غير طالب طبيعه الحال غادي يحتاج موين ترونسبور. وهنا كنشوفوا لي كريتير كيتداخلوا بيناتهم. Bon, pour B, évaluation du potentiel de la zone. غادي نشوفوا من بعد ما شفنا لا زون شالونديز غادي نشوفوا البوتنسيال دو لا زون. يعني الامكانيات باش يوصلوني هاد الناس هادو لهاد لا زون هادي. امكانيات بوتنسيال سي الامكانيات. غادي نشوفوا لي ديبونس انيول بيرسون بار بيرسون فويي بطبيعه الحال، يعني الشخص ولا شحال الاشخاص اللي عايشين تحت سقف واحد، عائله مثلا. Par catégorie de produits sont des données fournies وغادي نشوفو من بعد fournies par بطبيعة الحال لو ديبونس انيول، يعني شحال مثلا هاد الشخص هذا شحال ينفق ولا شحال كيخسر في عام، ولا هاد الناس اللي ساكنين تحت سقف واحد اللي كيصرف عليهم باهم ولا امهم شحال كيصرفوا في عام واحد. يعني شحال كيصرفوا باغ كاتيجوري على حساب لي برودوي اللي كيتعطاو لنا من بعد. باش نكالكوليو هاد ديبونس انيال ماشي غادي تجي بوان فونت، كاين ناس اخصائيين كيكالكوليوهم. هاد الناس حنا غادي نعطيو عليهم غير فكره، ما كيهموناش، خصنا غير نعرفوهم وصافي. طبيعه الحال اول واحد عندنا لو سونتر ديتود دو كوميرس اي دو لا ديستريبيسيون. هاد لو سونتر هذا ديال مركز، هاد لو سونتر ديال ديتود مركز الدراسات كيقراو لنا التجاره والتوزيع، كيقراو لنا الكوميرس او ديستريبيسيون التوزيع. هو واحد المركز خاص كيقرا الكوميرس ولا ديستريبيسيون. حنا غير نفهمو ونعرفوه بارك علينا. اللي كيهمنا هو قرينا لي كريتير واللي غادي يجي من بعد. ابري عندنا لي شامبر دو كوميرس اي داندستري، داك الغرف ديال التجاره والصناعه. غرف التجاره والصناعه معروف المكاتب ديالهم في المغرب. ابري عندك لي زانديس دو ديسباريتي دو كونسوماسيون، يعني هما داك لي شيفر ولا داك المؤشرات اللي كتبين لنا كونسوماسيون الاستهلاك ديال داك الاشخاص ولا ديال داك بارفوي. ابري عندنا لي زانديس دو ريشيرش فيف اللي هما الثروه، شنو كاين دابا في شنو الناس شنو عندهم الثروه الحيه. يعني وهذيك كتكون هو واحد الموين ديال الريفوني ناسيونال، ماشي غير في داك لا زون، يعني ناسيونال. يعني كيتحسب ديال المغرب مثلا كامل واحد الثروه شنو عند المغرب دابا ما عنده. المهم بيرمي دو وديك دائما كتكوريجي ماشي كتبقى دائما نفس زعما نفس لي شيف كيتكوريجاو.
من بعد ما عرفنا لي كريتير بور كريي ان بوين دو فونت، وعرفنا لا زون شالوندي شنو هي وكيفاش كيوصلوا لها الناس باغ ديستونس او باغ طون، وعرفنا ديبونس انييل كيفاش غادي كيفاش شفناه. دابا غادي نعرفوا لو شيفر دافير بريفيزيونيل، خصنا نحسبوا داك الشيفر دافير بريفيزيونيل ولا داك لو شيفر دافير بوتونسييل، واللي هو الامكانيات ديال هاد الناس هادو ولا ديال هاد الريجيون ولا جو سي با. المهم لو شيفر دافير بريفيزيونيل ولا بوتونسييل عنده واحد لا فورمول ديالو خاصه اللي خصها تحفظ وسهله في الحفاظه، ماشي شي حاجه اللي كتطلب زعما العقل بزاف ولا غير لوجيكمون يقدر الواحد يحفظها من هاد لي زانفورماسيون اللي عطينا. بون لو شيفر دافير بريفيزيونيل سي لا بوبولاسيون دو لا زون، كنجمعو داك البوبولاسيون دو لا زون، يعني داك الناس، داك الفئه ديال داك الناس اللي كاينين في داك لا زون، طبيعة الحال لا زون شالونديس. كنملتيبليهم كنضربوهم في ديبونس انيال بار بيرسون ولا بار فوي على حسب اللي كيكون في ليكزارسيس ولا شنو كيعطيونا. المهم ديبونس انيال كيما قلنا لكم هو داكشي اللي كيتخسر في العام، انفاق سنوي مضروب في الاي دي سي، لي زانديس، كنقصوا منه ليفازيون، كنزيدو عليه لانفازيون دابا غادي نشرحوهم، كنضربوهم في لوطو دو بينيتراسيون اتوندي. لوطو دو بينيتراسيون اتوندي كيعطيونا بطبيعة الحال مع ليكزارسيس. من بعد ما شفنا الفورمول ديالنا خصنا نعرفو بطبيعة الحال شي حوايج اللي ما واضحينش اللي هما لينفازيون لانفازيون. L'évasion كما ذكرت لكم c'est l'ensemble des dépenses effectuées en dehors de la zone du chalandise. En dehors يعني داخل en dehors en dehors يعني كنظن en dehors de la zone du chalandise, en dehors de la zone du chalandise. l'évasion يعني هو داك لونسومبل، يعني مجموعة من داك اللي مجموعة من داك الانفاق السنوي، مجموعة من داك الشيء اللي كيخسروا الناس في السنة خارج اندور، سي خارج بونس اندور خارج داك لا زون شالونديس، داك الناس اللي ماشي ما ساكنينش في لا زون شالونديس. اما لينفازيون سي لونسومبل دي ديبونس افيكتيي دون لا زون دو شالونديس، الكونترير ديالها هما داك ديبونس اني هما الانفاق السنوي ديال الناس اللي جالسين في لا زون دو شالونديس، ماشي لا زون اللي كنهضروا عليها، ماشي لا زون دو لا بوبولاسيون دو لا زون، مي لا زون دو شالونديس اللي كاملين هما نعرفو حنا لا فورمول. Le chiffre d'affaires, c'est la population de la zone fois le dépense annuel par personne fois l'indice fois moins l'évasion plus l'invasion fois le taux de pénétration attendu. من بعد ما شفنا بطبيعة الحال هذا الدرس هذا ان شاء الله غادي يكون تابعوا واحد ليكزيرسيس اللي غادي نشرحوا فيه بطبيعة الحال هاد الفورمول ونخرجوها جميع. قبل ما نساليو جو فو ريميرسي بطبيعة الحال، كنشكركم على لاتونسيون ديالكم. نعاودو بعجاله شنو داز علينا، شنو قلنا في الاول لا ديفينيسيون ديال المارشوندايزين. قلنا داك المارشوندايزين هي كنطوروا المنتج ديالنا، كنحسنوا من لا سورسيمون. داك المارشوندايزين اون جينيرال هي كنسوقوا وكنروجوا المنتوج. بطبيعة الحال كنحسنوا حتى المساحه ديال داك البوان دو فونت، كنبلانيو كيفاش نديرو داك البوان دو فونت. هذه هي المارشوندايزين، يعني كل ما علاقه بالترويج او التسويق. من بعد شفنا لي زوبجيكتيف ديالها، قلنا لي زوبجيكتيف كاين كونسوماتور، كتعلق كونسوماتور، كتعلق بروديكتور و ديستريبيتور. كل واحد عنده دي زوبجيكتيف و لو بيت خاصين بالمارشونديز. ابري شفنا كيفاش نكري واحد البوان دو فونت، شفنا دي زيتاب اللي خصنا نتابعوهم. من لي زيتاب اللي كاين بطبيعه الحال لو شوا كيما قلنا ديال لوكاليزاسيون بري لا زون دو شالونديز ولا بونتيراسيون la population des gens, là, des personnes par foyer. Après, je vais comment calculer le chiffre prévisionnel وذكرنا الفورمول ديالو مؤخرا. نتمنى نكون بسطت عليكم البدايه ديال هذا الموديل هذا اللي هي المارشونديز او المارشوندايزين لي زوبجيكتيف ديالها بطبيعه الحال مع الشيفر دافير بريفيزيونيل. ان شاء الله كما قلت لكم غادي يجي تمرين مورا هاد لا فيديو هادي، ان شاء الله غادي نشرحوا فيه المارشوندايزين، وغادي يجيو فيديوهات اخرين ان شاء الله. الى استفدتوا ما تبخلوش علينا بشي لايك. جو فو ريميرسي بور فوتر اتونسيون، انتظرونا في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.